هجرات خططتي نزعلت زبلنا يو حديث زينا نفصامتات انتينا قريبنا لنا كتكاتتلو بخبرين أمونغو أمريكان إيرتران زلو نقدي بايتا بمفتار ناي نداري دهساس نمعباي تسرح كوبانيا نداري نقفا إنرجي أب قبس زتخايدا وعلى دهساس نداري مأخلاي بحرنك أيح بحرن تساتيفو أب أمريكا زمدبرو كوبانيا نداري نقفا إنرجي أب تلو مع عمد كاب إسران شومنتن سكاب سلاسا ميازيا أب شارم آلشايك قبس زتخايدا وعلى دهساس نداري مأخلاي بحرنك أيح بحرن كم زتساتفة تقليسو أب تو على وان حلافي جيولوجيست كوبانيا نداري نقفا إنرجي دكتور ويليام بيلكام كاندي وكيلن وهابي إواناوي عمامات نايتي كوبانيا نداري كوين بمستاف أبتو على زقبرو مجلسي بفلاي أبده ساق أيح بحريزة كورا مبري كم زغربة تقليسو أتأب كاندي ما شارختي إيرترا بمخانا حدش معبالتات أم تكبر اتركب زلاق قبسي زتا قبر بمحبر دهسس جيولوجيستي SEG زتا دالو وعلا أمونغو حقاراويان كوبانياتات نداري توقاس أسعارن أحقراوي أوبريتراتن أبتو زوبا سقرو داباوي متحبارن متحلاف فلتات تمكرون نمعباي زعلم من بارو يقلات كوبانيا نداري نقفا إنرجي أبتتصلات ساعات قبسي لعول نطفتات أبزا كايدو اللوزال اللقوان لعلا 5.7 بليون دولار وفري بمقبار 480 دهسساوي علاتات نمقعات زعلمة عبيني 5 عامات وطن مجمارو زركبون بروجكتات زحاق أفز تخايدو على مستاف فولين أقداسن متأسار مس كوبانياتات قبسي نمفتار عدلات كم زخفتن بفلايكا أور حميازيا فولي لوخ منغستي إيرترا أبزو قبروناي قبس عودات زتات أقصو كوبانياتات قبسي أب تحت قرص ودبات إيرترا نخ قبرو تدالين زلوا مدبات أبز ملكات عدلات كهلو كم زغلي قلاس بإيرتراوي مسراتين وانا أكايد سرح آيتي ألكساندر تاكي إزمرح كوبانيا نداري نقفا إنرجي أمونغو أمريكان إيرتران زلو نقداو بايتان مفتار نايدا داري دحساس أطوط نمعبايزي سرح كوبانيا مخاني قلاس وانا أكايد سرح كوبانيا نقفا إنرجي آتو ألكساندر تاكي أب كل التشحن كل التنزم مسروطة بيت مخرج نقدي إيرتران أمريكان أبوشت إي محبركم نقدي أمريكا فلتاتن مرداتان منغستي إيرتران من محياش دسعرن كم أون ناي إيرترا أمونغو كلتي أنهاجرات نقدن وفرن مسفاح بفلاي أب إيرترا بحتاوي سألات كتباوي معبالن مدنفاع زسرح بيت مخرفة أمي دايركتر مخانو بتوساخي قلت منغستي إيرترا مس مدبات لمعات هنساتن معبالن تتحيزو أبوشت هاجر سرحتي إنا سلاسل كم زلا كابوشت هاجر زرخبنا يحابريتا ملخت منيستر نقدن إندسترن إيرترا عسرت حدستي إندستراوي فابريكاتات كتاكل مخانو نازل زخون باجت ملو بملو كم زرخبن إتحابريتا يقلس باز مسارات دما أبز تفلالي كورنعات كبابتاتنا إيرترا عسرت حدستي إندستراوي فابريكاتات كهندس ومخانم تقليس إدو منغستي إيرترا نزخون باجت كم زرخبن كم زرقاقات انون كابتو حدا أبز حابريتا تتعيسو يركب أبز حدا فعيتران شوعتن عامتات أي سلام أي كونات بمفتار نهزبن منغستن إيرتران نمبتتان بزتفالالي قربا بتهاجرات معرابين حيلتات زتفالالي فتنتات تخايدو إيو منغستي إيرتران نزي فتنتات إزك مكنن كفشلن بتعبوش تهاجر زقبر زلو لمعتاوي نتفتات أوانزي فيو كامزز أنا حازفلات كوينو أبز حج وان قنات زنابرة أبوطات ملو بملو بوشتاوي عقمتاتو سعيرو عداخيمونا مدبات هنساتن لمعاتنا ريبونا سرح يزركب زلو هزبن حيلتات مكل خالن أبحيال زخوانا لمعتاوي نتفتات تسأميدهم يام زركب زلو إزام زتكالو عسرت حدا إندستراوي فابريكاتات أب إيرتراك فتر وزخولو مستروتات نايسرح عدلاتن أكالي الكازر كم زيكوانا يزقلات ببرزيدنت باولس والدا هايمانس تمرحو عبالات هاقراو فيدراشن كعسا اقرى إيرترا اب فانكوفر كندا ابز تخايدة مبال 76 كونغرنس فيفا تساتيفهم 3 ميازيا كلتشن 26 اب فانكوفر كندا ابز تخايدة مبال 76 كونغرنس فيفا برزيدنت هاقراو فيدراشن كعسا اقرى إيرترا اتو باولس والدا هايمانت عمد مريم مسوانا صحافي ملقيتا بركة تنساي حلافي كفلي فاينانس يوهانس قرماين بحابار تساتيفهم
ኣፈኛ ባይቶ ኢራን መሐመድ ባግር ጋሊባፍ ምስ ዶናልድ ትራምፕ ሚስጥራዊ ስምምዕ ከም ዝተገበረ ኣብ ዝግለጸሉ ዘሎ እዋን ብናይ ኢስላማዊ ሓለዋ ሳውራ ተኣሲሩ ተባሂሉ ኣብ ውሽጣውያን ሰባት ኢራን ዝወፁ ዘለው ጸብጻባት ከም ዝሕብርዎ ኣፈኛ ባይቶ ኢራን መሐመድ ባግር ጋሊባፍ ኣብ ዝቀረባ እዋን ናብ ዋሽንግተን ዝተልኣኸ ዘይወግዓዊ መልእኽቲ ብዝምልከት ብሓለዋ ኢስላማዊ ሳውራ ምርመራ ከም ዝተገበረሉ ይሕብሩ። ብመሰረት እዞም ጸብጻባት IRGC ጋሊባፍ ንወተሃደራዊ መሪሕነት ከይተወከሰ ምስ ዶናልድ ትራምፕ ስምምዕ ክገብር ፈቲኑ ዝብል እምነት ኣለዎ። እዚ ተግባር እዚ ብውሽጢ ከም ምጥሓስ እምነት ከም ክሕደት ከም ዝረአ ይንገር። ካብ ሽዑ ጀሚሩ ጋሊባፍ ምስ ኣባላት ስድርኡ ኣብ ናይ ገዛ እስር ኮይኑ ከም ዝተቐመጠ ምንጭታት ይሕብሩ። ብተወሳኺ ክስታት ከም ዘመልክቶ ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ኢራን እውን ምስቲ ጉዳይ ብዝተኣሳሰር ንሓፂር እዋን ተኣሲሩ ድሒሩ ከም ዝተፈትሐ ብድሕሪኡ ድማ ካብቲ ሃገር ወፂኡ ናብ ሩስያ ከም ዝኸደ ይሕበር። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ጋሊባፍ ኣብ ትሕቲ ጽኑዕ ምክትታል ሓለዋ ሳውራ ኢራን ከም ዝጸንሐ ምንቅስቓሳቱን ርክባቱን ብቐረባ ከም ዝከታተልዎን ይንገር። ኣብዚ ቀረባ እዋን ምስ ዶናልድ ትራምፕ ዝተኣሳሰረ ቃላት ጋሊባፍ ምስ ናይ ደገ ስለያ ክስለፍን ንኢራን ናብ ካልእ ኣንፈት ከምርሓ ከም ዝኽእል ዘመላኽት ኮይኑ ኣብ ውሽጢ ሃገር ከባቢኡ ዝነበረ ጥርጣረ ከም ዝሐየለ ይእመን። እዚ መግለጽታት እዚ ኣብ ውሽጢ ፖለቲካዊ መሓውር ኢራን ዝነበረ ወጥሪ ዝያዳ ከም ዘጋለደ ንኣረኣያታት ዘይእሙን ኣበርክቶ ከም ዝገበረን ይንገር። ጸብጻባት ከም ዝሕብርዎ ኣብ ውሽጢ እቲ ሃገር እናወሰኸ ዝኸይድ ዘሎ ቁጠባውን ምክልኻል ዝተኣሳሰሩ ብድህታት ሓዊሱ እናኸፍአ ዝኸይድ ዘሎ ኩነታት ይገልጹ ስለ ዘለው ህልው ሓለዋትን ኩነታት ጋሊባፍ ንጹር ኣይኮነን። ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ንሕጂ ዝበልናዮም ዜናታት ኣብዚ ዛዚምና ኣለና። ኣብ ዘለኹሞ ሰናይ ግዜ እንዳተመነና ኣብ ዝቕፅል ቪድዮታት ክበጽሓኩም ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም ሳብስክራይብ ክትገብሩ ብኽብሪ ንዕድም።